يستعد لاستضافة كأس إفريقيا في ظل أحلام جيرانه وأوهامهم. تناول الإعلامي منعم بالمقدم استعدادات المغرب لاستضافة كأس إفريقيا 2025، مشيرا إلى الأحلام والأوهام التي تسيطر على الإعلام الجزائري بشأن هذا الحدث. أكد بالمقدم أن المغرب يسير بخطى واثقة نحو إتمام الاستعدادات اللازمة، حيث تزور لجنة من الكاف الاتحاد الإفريقي لكرة القدم الملاعب المغربية للتأكد من جاهزيتها. الملاعب مثل مجمع مولاي عبد الله بالرباط وملعب محمد الخامس بالدار البيضاء تشهد أعمال الصيانة وتطوير بوتيرة متسارعة تعكس قدرة المغرب على تنظيم البطولة بجودة عالية. من ناحية أخرى، وصفوا بالمقدم الروايات الجزائرية بأنها قائمة على أوهام، مشيرا إلى انسحاب الجزائر مسبقا من سباق الترشح لاستضافة الكأس بسبب عدم استيفاء ملاعبها للمعايير الدولية وانتقادات لجان الكاف لمرافقها. ورغم وجود ملاعب جميلة في الجزائر، إلا أن بالمقدم شدد على أن غياب التنظيم والاحترام للمعايير جعل حلم استضافة البطولة مستحيلا. اختتم بالمقدم حديثه بالتأكيد على جاهزية المغرب لاستضافة الكأس بما يعكس صورة إيجابية عن البلاد، بينما دعا إلى تجاهل الشائعات والرهان على الواقع بدل الأحلام الخادعة.